ويلي اخويا على طوموبيل موديل 2017 ويلاه مشي 40000. غتكون فايت سمعتي هاد الهضرة ملي كتكون عندك شي طوموبيل ب kilométrage ضعيف. انا صراحة كنشوفها ماشي logique، لانه ما كايناش شي moyenne annuelle اللي خصنا نتمشاوها كاملين باش يتسمى kilométrage raisonnable ou logique. شحال من مرة كتكون طوموبيل موديل 2020 ضربه 4000، ضربه 5000 و certifiée ديالها، وكتكون طوموبيل بحال نيت ضربه 120000، 130000، لانه ربما تبقى طوموبيل خرجها الانسان وعنده voiture service هي باش كيتحرك النهار كامل، هذيك كيحركها حتى العشيه. كيكونوا بحال هاد الحالات، او شي مراة عندها طوموبيل كتمشي بها مثلا تدي الوليدات للمدرسة او غير شي سفارات خفاف، وين كيسافروا طوموبيلات وحدين اخرين. donc ما كايناش moyenne اللي نقولوا حكا الا ما كايناش هذا moyenne راه kilométrage trafiqué. الانسان بغى يطمئن، يهز الطوموبيل ديال la maison، يدوز لها الخبره، يدير لها diagnostic وغيطمئن. ما نكرهش نعرف الراي ديالكم وتحياتي لكم.